كيف حالكم شباب؟ ان شاء الله زينين. معاكم اخوكم اكس دي من قناة اكس دي كرافت. اليوم معانا فيديو كيفية صنع مدفع في لعبة ماينكرافت. بس قبل ما نبدأ المقطع، اضغط زر ال like يا اخي، ترى هو كل بس ضغطة زر. يلا هسه ما علينا، نروح كيفية تصميم المدفع. بس اول شي احول على شو اسمه، احول عن زاوية النظر مالي first person. هذا هو. هسه نشوفكم المدفع. هذا هو المدفع. قبل ما ابدي بالمقطع، قبل الكواليس سويت له اختبار. هاي كأضعف ضربة له بالمدى ماله. هسه حتقول له وش حاعمل بالمدفع؟ لا يا عزيزي، راح تستفاد من عنده هواي. مثلا انت جا على بالك تدمر جبل، تقدر تدمر بيه. هسه تضغط بس الزر راح يتحرك بلوكات التي ان تي. او ها شو ايش عمل؟ اسف، هاي من ما انكسرت ما ادري. نعيده. راح تضغط بس على الزر. شفت؟ حتى الخنزير مات. هسه حتقول لي وش ذني كليتن؟ انا حقول لك شنو هذني كليتن. هذه جسامات ما ادري كسرتها. هذن حتخلي البعد مال الضربة مالك، كل ما تبعد ذن الريدستون مال الريدستون، كل الريدستون كل ما تبعده راح تبعد الضربة مالك. نجربه من جديد. طبعا هالمرة لا، هالمرة نضربه هنا. بس انت هسه شفتوه شلون تبعد اكثر. هسه حنبعده من جديد. هسه راح تبعد الضربة مالتنا بعد بالاكثر. بس انا هسه يمكن نخلي بيهن 6 ريد، تي ان تي. شفتوه؟ بعد الضربة مالتنا اكثر. هسه ما علينا، ننتقل لكيفية عمله. راح نوضع هذا اللي نحتاجه، اوبسيديان وكب مويه وقاذف وتي ان تي ونص بلوكة، يعني نص بلوكة ريدستون، زولية. راح تحتاجون ريدستون ريبيتر وبوتن. نضع 3 بلوكات، اوبسيديان، ونقدم لهنا بد 9 بلوكات، 10. و حنعمل بالقاذف، نخليه نوبة، نخلي بوكة الموية. شوفون لوين راح تنتهي بوكة الموية. هنا انتهت، هذا هو. هنا تخلي بلوك، اوبسيديان. شلون ويا الحد مالتها؟ حتخلي زايد عن الحد، اوبسيديان وحدة. هسه نخلي هذه النوب بعد هنا كافي، 1 2. هاي ما نحتاجها همات، ولا هاي نحتاجها. هنا نخليها هم اوبسيديان. هاي طبعا اذا انت على حاسبة ذني لا، خليهن نفس الشيء ما تقاذف، بس من الموبايل ما انصحك انه تخليهن، راح تفجر كل شيء. نوب هنا نجي نخلي همات، قاذف، نخلي اوبسيديان. 2 1 2. هسه اجى دور النص بلوكة، خل نص بلوكة بالاعلى. شلون نخليها بالاعلى؟ انا اقول لك شلون نخليها بالاعلى. تيجي من هنا تضغط هنا فوق، تضغط فوق راح تلزق هنا بالاعلى، هنا تضغط فوق راح تلزق بالاعلى. هسه يجي دور الريدستون. بالحاسبة تدوس شفت، بعدين الموبايل راح تدوس هاي هنا دقمة بالنص. هذا هو، هاي هنا، هنا كملت لي هنا. و هنا نخلي هذا مكان ريدستون ريبيتر. بس احنا لحد الان تقريبا راح يخلص المدنة، بقى بس نخلي البوتون ونعبيهن تي ان تي. معلش على الدوشة، نعبيهن تي ان تي. هاي 6 7 تي ان تي كافي عليها. هاي نخليها فد 4. 4 4 4. تقدر انت تخليهن ستاك، انت بعد تبقى هاي شغلة بكيفك. معلش على الاشعارات همات، اخفي الاشعار، يلعن يوم الاشعار. هسه معلش، ما بس ما راح تضغط الزر راح ينطلق عندك ال TNT. اهو شغال المدفع. لهنا كانت نهاية المقطع مالتنا. انا بس خلي على ال third person. هنا كانت نهاية المقطع شباب، اتمنى ان يعجبكم الفيديو. لا تنسى الضغط زر like و subscribe، وانشر المقطع لاخويك اذا عجبك المقطع. وهذا مع السلامة.